بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، ازيكم حبايبي عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بأحسن صحة وحال دايما كده مفرحيني ودايما مشجعيني اني اكمل بكومنتاتكم الحلوة اللي يا رب ما تحرمش منها ابدا ولا منكم ابدا يا احسن اخوات في الدنيا. هنبدأ بقى كده. ايوه ما تتخضوش، ده كيس بلح باقي عندي من رمضان. ارميه يعني؟ لا طبعا. طبعا يعني الصيام خلاص خلص ف هناكله إيه، هنبله في اللبن يعني عشان نفطر بيه مثلًا في رمضان، إحنا بنحبه كده بس الأيام العادية مش هيبقى مقبول أوي. طيب نعمل فيه إيه؟ هنعمل فيه حاجة حلوة النهارده. آمم، أول مرّة بقى كده نجرّب إن إحنا نعمل حلويات للعيد الكبير، إيه يا جماعة يعني لمّا حد ييجي يزورنا طيب في العيد الكبير هنقدّم له لحمة يعني مثلًا؟ لأ، هنعمل حاجة حلوة خفيفة وسهلة وبواقي رمضان بقى كلّها. طلّعي كل بواقي رمضان اللي عندِك في التلاجة، وهنعمل منها النهارده أحلى صنف حلو ممكن تاكليه ساقع كده ولذيذ، وهنعمله بطريقة حلوة وسهلة جدًا مش هتكلّفِك أي حاجة. هاتي البلح اللي عندِك وخليكِ واثقة في أختِك كده إن شاء الله، وجمّدي قلبِك ونسمّي الله ونشوف هنعمل فيه إيه. جبناه، غسلناه غسلة حلوة جدًا. طبعًا إحنا لمّا كنا بنعمله في رمضان في الأيام في الصيام يعني، كنا بنغسله وبعدين يعني بنفصّصه الأول نشيل النَوَى بتاعه وبعدين ننقعه. أنا النهارده هانقعه بالنَوَى بتاعه في كمية مَيّة كويسة بعد ما غسلته زي ما قُلت لكم كده، وهاسيبه من بالليل لتاني يوم الصبح. بُصّوا بقى بعد ما صحيت يعني كنا صحينا وفطرنا وخلّصنا فطارنا وشربنا الشاي كمان ضبّطنا كده وسمّيت الله وقُلت أدخل بقى على المطبخ عشان أشوف هاعمل غدا إيه النهارده للولاد، فقُلت أعمل الحلو الأول أخلّصه وأحطه في التلاجة وبعدين أبتدي الغدا بتاعي. فالحلو النهارده بُصّوا البلح بقى بعد ما اتنقع كده في المَيّة بقى تحسّي إن هو إيه خلاص قرّب يعني باش كده بقى مزبِّت خالص. المَيّة بتاعته دي اوعي ترميها، أنا باشيلها على جنب. ممكن أنتم عارفين طبعًا إن أنا عندي نوني 7 شهور، ف باعمل لها منه السيريلاك بتاعها المَيّة اللي هي منقوع فيها البلح دي، طبعًا قيمتها الغذائية عالية جدًا، وكمان بتبقى مسكّرة أصلًا طبيعي، فمن غير سُكّر ما يعملهاش بقى انتفاخ والكلام ده، وحاجة كده بقى إيه اللي هي ربّاني كده وجميلة ومغذية ومفيدة وسهلة جدًا. فباشيل المَيّة دي على جنب وبعدين أخدت البلح بتاعي بقى فصّصته وشِلت النَوى بتاعه. النَوى زي ما إحنا عارفين أمّا كنت قُلت لكم كمان في رمضان، إن إحنا ممكن نستخدمه لو عندنا مثلًا لحمة وكمان العيد الكبير بقى جاي كده كل سَنة وأنتم طيبين، لو طلعت في حتّة لحمة عندِك عجوزة شوية أو مثلًا إيه هتاخد وقت في السِوَى شوية، تروحي حاطّة لها كام نواية كده في المَيّة هتخلّيها تستوي وتبقى زي الزبدة. زوّدت بقى مَيّة حوالي كوباية أو كوباية ونُص كده للبلح بتاعي وهاحطّه على النار. بُصّوا أنا هاهدّي النار خالص، أنا عايزاها نار هادية خالص، وهابتدي أعمل الغدا بتاعي بقى وأسيبه كده إيه، على مهله يستوي لحد لمّا يبقى زبدة خالص. بُصّوا بقى بدأ يغلي كده، لسه فيه المَيّة بتاعته، هو استوى، طَب استوى يا فاتن أنتِ عايزة منّه إيه أكتر من كده؟ لأ، أنا عايزاه يبقى زبدة خالص. شُفتوا كده قوالب العجوة اللي إحنا بنجيبها عشان نعمل بيها الكحك أو المعمول؟ أنا عايزاها تبقى كده، عايزاها لمّا آخد البلح ده أضربه في الكَبّة بتاعي يبقى ناعم خالص ما فيهوش أي كُتل، فعشان كده أنا هاسويه على النار، هاسيبه على النار لحد ما المَيّة اللي فيه اللي أنا حطيتها دي تنشف. وصح على المَيّة كمان اللي عايزة أقول لكم فكرة حلوة للمَيّة اللي باخدها من البلح دي، إن أنا ممكن مش بس للبيبيهات يعني إن إحنا هنعمل لهم بيها، طَب أنا ما عنديش بيبيهات هاعمل بيها إيه المَيّة ديّة؟ اعملي بيها حبّة مهلبية مش عايزة أقول لِك بجد طعمها تحفة، حلو أوي، بدل ما تحطّي حليب، هتحطّي مثلًا كوباية حليب، حطّي نُص كوباية حليب ونُص كوباية من المَيّة اللي هي كان منقوع فيها البلح دي، قيمتها الغذائية عالية جدًا، وهتعملي طعم حلو جدًا، ومش هتحتاجي إن أنتِ تحطّي كمان سُكّر على المهلبية بتاعتِك، هتبقى متحلية بحاجة طبيعية حلوة، ولا تعمل بقى انتفاخ، ولا تقولي لأ السُكّر مُضِر، ولا إن أنا هاحط سُكّر زيادة ولا قليل، هتضبط لِك الدنيا وتخلّي طعم المهلبية كمان تحفة. جرّبوها ومش هتندموا. ما طيب ولادي ما بيحبوش المهلبية، أعمل بيها إيه؟ أرميها؟ لأ، اوعي ترميها. اعملي بيها إيه أقول لِك، اضربي فيها موزتين، اعملي لهم عصير موز باللبن حطّي فيه شوية من المَيّة بتاعة البلح دي برضه، قيمتها الغذائية عالية جدًا. اعملي بيها أي عصير،
حطيه في قلب العصير، الحاجات اللي هي مش هتبان فيها طعم مَيّة البلح دي، في نفس الوقت كإنِّك شُفتِ كإنِّك حلّيتِ بعسل، عسل طبيعي، عسل حاجة كده بقى خام، يعني اللي هي جايباها إيه، من مصدر موثوق فيه أو أنتِ مربية النحل عندِك في البيت يعني. حاجة مغذية ومفيدة وصحية وأنتِ ضامنة نضافتها وضامنة إن أنتِ عاملاها إزاي. أخدنا بقى البلح بعد ما استوى والمَيّة بتاعته نشفت خالص وضربته في الكبة، أنا أخدت تقريبًا ربع الكمية مش كلّها ولا نُصّها حتى، وعايزة أقول لِك بُصّوا هتشوفوا هتعمل معايا قد إيه، من كيس بلح واحد يعني كيلو بلح بس، هاعمل منّه كذا حاجة. في ناس كتير عارفة كانت أكلة أبويا الله يرحمه المفضلة يعني، العجوة ديّة بالسمنة الفلاحي، وكان يحط عليها شوية قرفة كده، وجنب الفطار يحطها لنا جنب الفطار، كانت بجد من الحاجات اللي طعمها لمّا بناخد منها لقمة كده يعني أنا ما زلت باعملها باحبها جدًا، لمّا باخد منها لقمة كده أفتكر بقى كده أيام ما كنا بنبقى قاعدين على طبلية أبويا كده، وكلنا ملمومين على الفطار. وطعم الحاجة بتيجي في بُقّي، يعني حتى لو حبّة سَلطة بس عملتهم بطريقة أمي أو بطريقة ما كان أبويا بيحبها، بترجّعني كده لأيام حلوة وجميلة، ربنا يا رب كده ما يحرمنا من لمّة حبايبنا حوالينا يا رب. أخدت بقى العجوة بعد ما ضربتها وبقت زبدة، حطيت عليها بقى شوية زبيب، شوية فاكرين الفستق الكدّاب اللي كنا عملنا بيه حاجة حلوة قبل كده، أخدته حطيته وشوية جوز هند بقى باقيين من رمضان كده وحطيت عليهم معلقة كبيرة قرفة. طبعًا هنا يعني نتوقّف، القرفة كلّكم خلاص حفظتوا فاتن بتعشق القرفة، فباحط منها حبّة حلوين كده، عايزة أشم ريحة العجوة كلّها قرفة. اللي ما بيحبهاش ممكن يستغنى عنها خالص ما فيهاش مشكلة، في ناس بتحب تحط مثلًا قرنفل مطحون أو حبهان مطحون مع العجوة، برضه ما فيش مشكلة، الطعم اللي أنتِ بتحبيه حطيه. عندِك شوية سوداني، شوية زبيب، شوية جوز هند، شوية أي نوع مكسرات عندِك حطيه، مش عايزة تحطي حاجة خالص وتعمليها عجوة بس تمام ما فيش مشكلة، بس هتضطري تخلّيها تبقى ناشفة شوية، ممكن تحطي لها شوية شوفان كمان يعلّي القيمة الغذائية أكتر، المكونات اللي عندِك حطيها، شوية بقى فواكه مجففة بتحبيها، شوية خُشاف عندِك باقيين من رمضان قطّعيهم حتت صغيرة كده وحطيها. بجد مش عايزة أقول لكم الوصفة ديّة ممكن تزوّدي لها أي حاجة صغيّرة هتبان وهتبقى طعمها تحفة، ولسه كمان هنعمل لها إضافة تانية هتخلّي الطعم في حتّة تانية خالص، وولادِك هيعشقوها وهيفضلوا يطلبوها منِّك كل شوية. هنا أنا جِبت كيس تلاجة ما عنديش بس للأسف أكياس كبيرة، فجِبت كيس وفتحته وهافرد عليه العجين بتاعي ده كلّه. الخلطة بقى الحلوة كده الجميلة اللذيذة المغذية ديّة كلّها كده في قلب بعضها، هافردها في الكيس بتاعي حلو كده وهاعملها اسطوانة زي رول كده هاحاول إن أنا أفردها على قد ما أقدر عشان تبقى كلّها بسُمك متساوي، تبقى كلّها بسُمك واحد كده وتبقى ناعمة ما فيهاش بقى حتّة مبعججة كده ولا حتّة معوجة كده لأ، نحاول على قد ما نقدر إن إحنا نضبّط الدنيا ونخلّيها كلّها مقاس واحد. واحدة، واحدة بالراحة من غير ما تستعجلي، خدي وقتِك خالص واعمليها حلوة كده كويسة ولذيذة وبنت ناس عشان هنحطها في التلاجة في الفريزر تتجمد. بُصّوا هنا هي حتى بتتفرد بسهولة خالص مش محتاجة أي افتكاسات يعني، هي طرية زي بُصّوا يعني زي السكينة في الحلاوة هتمشي معاكم سهلة جدًا والدنيا مش صعبة خالص. هنجيب بقى الstretch wrap بتاعنا و هنلِف بقى الأسطوانة بتاعتنا بتاعة العجوة الحلوة ديّة لفة كده محترمة عشان هنحطها في الفريزر. أنا مش عايزاها تلقط أي حاجة من الفريزر عندي، آمم ربنا كده يوسّع عليّا يا رب ادعوا لي ويوسّع علينا كلّنا يا رب، أجيب كده deep freezer إن شاء الله عشان أخزّن بقى كل اللي نِفْسي فيه كده بسهولة وأبقى مش شايلة هَم إن أنا في حاجة ممكن ما أقدرش أخزّنها عشان المكان عندي، ادعوا لي دعوة حلوة كده واكتبوا لي في الكومنتات برضه يعني شجعوني كده. أهو هالفّها جامد جدًا ومن الجوانب كمان وهاقفل الدنيا كويس عشان أحطها في الفريزر. دايمًا بقى كده إيه، نصلّي على النبي ونسمّي الله وإحنا بنعمل كل حاجة، ذكر الله طبعًا بيخلّي الحاجة يبقى فيها بركة و تتعمل كده بالراحة معانا وكمان بنكسب حسنات، بنزوّد كده حسناتنا والدنيا تبقى لذيذة
وما تحسيش إن وقفة المطبخ بقى معاكِ تقيلة كده، لأ، الدنيا بتمشي كده حلو كده. لو طبعًا عندِك راديو بقى في المطبخ يا سلام! وعندِك حبة شمس كده بيخشوا المطبخ ينوروا المطبخ عندِك فكده الدنيا تمام أوي، أوي. كده الأسطوانة بتاعتنا أهي جميلة وبقت مِيَّة، مِيَّة ومتضبطة أهي، هنحطها بقى في الفريزر. وأنا طلعتها بالليل، يعني بعد ما عملت الغدا بقى واتغدينا وشطبت مطبخي طلعتها بالليل، كانت بُصّوا نشفت خالص أهي وبقت جامدة وماسكة نفسها. هنفُك بقى الكلام اللي إحنا لفيناه فيها ده بس وفكينا بقى كده الكلام ده، وهنمسكها بقى بالسكينة. كنت عايزة أقول لكم وإحنا بنشكلها اسطوانة، مش شرط إن أنتِ تعمليها اسطوانة، ممكن تعمليها بالشكل اللي يريحِك. عايزة تلفيها كور صغننة كده، ماشي تمام، حطيها على صينية بقى وحطيها في الفريزر وغطيها بكيس نايلون. عايزة تعمليها صوابع صغيرة و صوابع كده زي أقول لِك إيه، يعني زي الحاجات الحلوة اللي بيجيبوها الولاد، اللي هي بتبقى زي البسكت الصغننة ديّة. برضه ما فيش مشكلة، عايزة تعمليها اسطوانات رفيّعة أكتر من كده، أرفع من كده، يبقى حجمها يعني أقل من كده، برضه تمام ما فيش مشكلة خالص. قطّعي القطعية اللي تريّحِك. هنا بقى عايزة سمكها، أنا عايزاه سمكها يبقى عريض شوية عشان إيه أمّا ييجي حد من الولاد ياخد حتّة يخلّصها كلّها، يعني إيه ما ياخدش حتّة صغيّرة ويبقى كده ضحك عليَّ وخلاص كده يا ماما أنا أخدت منها، لأ ياخد حتّة كبيرة كده ويخلّصها. هنخلّص بقى تقطيع كده بالراحة. وأنتِ بتقطّعي بالراحة عشان لو قطّعتِ حطيتِ السكينة كده مرّة واحدة والسكينة عندِك ما كانتش حامية، هتلاقيها بتتفرفت منِّك، فإحنا عايزينها تفضل محتفظة القطعة تبقى كاملة، عشان إحنا لسه هنعمل فيها شغل تاني. هنعمل إيه؟ أنتِ لسه هتعملي تاني حاجات؟ أيوه هاعمل تاني حاجات حلوة أوي وهتعجبكم والله. لو فضلتوا بقى لحد الحتّة ديّة في الفيديو كده، يا ريت ما تنسوش اللايك والكومنت الحلو، سبسكرايب بقى وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم الوصفات الجديدة الجامدة جدا. بصوا الكمية بقت عندي قد ايه، كمية حلوة جدا. عندك بقى ضيوف هتشرفك بجد هتشرفك، كلهم هيسألوكي انت عاملاها ازاي وايه ده وطعمها حلو كده ليه، انت جايباها منين، عاملاها ازاي، كلهم هيسألوكي على الوصفة بتاعتنا دي النهاردة. عندي بقى حتة شوكولاتة بيضة كده كانت باقية من تزيين البوتي فور بتاع العيد، وعندي قالب كمان دارك سيحتهم في حمام مائي وحطيت عليهم معلقة زيت عشان تديني لمعة حلوة كده. وهاخد بقى القطع العجوة بتاعتي ديت وهغطسها في الشوكولاتة. الدنيا بقت دلوقتي بقى قلب، يعني دخلت في سكة تانية اللي هي بقى الولاد شوكولاتة، ايوه يا ماما هاتي شوكولاتة، فالولاد هياخدوها منك وهياكلوها، والشوكولاتة كمان هتخبي معالم العجوة من جوه. يعني لو احنا حاطين العجوة كده سليمة زي ما هي في الطبق كده ممكن ما يتشجعوش قوي ان هم ياكلوها زينا إحنا الكبار. يعني إحنا الكبار ممكن إن إحنا ناخدها ناكلها كده عارفين قيمتها إيه وعارفين هي مكوناتها إيه، لكن الولاد ممكن إيه يعني ما يعجبهمش شكلها قد كده، فإحنا هنتحايل على الموضوع وهنزينها لهم بالشوكولاتة. فطبعا أول ما هيشوفوا شوكولاتة هات يا ماما يلا بينا ناكل وطبعًا لمّا يدوقوها ويشوفوا الطعم بتاعها هتعجبهم، واللي هياخد واحدة هياخد يعني هيخلّصوا لِك الطبق ما تقلقيش، هيخلّصوا لِك الكمية كلّها مش هتقعد لتاني يوم، يعني هُم وهي عندي ما شاء الله أكلوها بالليل في سهرة كده سهرة حلوة كده قدّام التلفزيون، وبألف هنا وشفا على قلوبهم يا رب. بُصّوا أنا هنا برضه إيه ما عملتهاش كلّها بالشوكولاتة، أنا يعني إحنا كمان هناكل منها فمش عايزاها تبقى دسمة أوي بالشوكليت، فحطيت على الوش بس كده. عايزة تعملي خطوط كده تمام، وهارجع أحط لها كمان خطوط بالشوكولاتة البيضا. عايزة تغطّسي الوش بس كمان بالشوكولاتة بس، ماشي ما فيش مشكلة برضه، مش لازم تبقى كلّها متغطّسة في الشوكولاتة، يعني ممكن نحط على الوش بس وممكن نغطّسها كلّها، ممكن نحط خطوط بس مش أكتر. وطبعًا لو عاملين بقى صوابع صغيّرة زي ما قُلت لكم كده أو كِوَر صغيّرة هتبقى أسهل كمان في إن إحنا نحطها في الشوكولاتة ونطلّعها كده بقى بالشوكة، ونقدر نحط عليها أي خطوط بقى بالشوكولاتة البيضا أو نعمل العكس نحطها في الشوكولاتة البيضا ونعمل عليها خطوط بالدارك، اللي أنتِ عايزاه براحتك خالص. أنا هنا هاخلّص الكمية بقى، بُصّوا الكمية، بُصّوا الشكل والجمال والحلاوة، مش عايزة أقول لكم بجد كان شكلها رهيب وطعمها كمان حلو أوي، أوي، أوي. طعم القرفة مع الشوكولاتة مع العجوة كانت حاجة بجد وهم جدًا.
يعني جربوها إن شاء الله هتعجبكم ومش هتندموا أبدا. هنا أنا كنت عملت أهو جزء بالشوكولاتة البيضة وجزء بالدارك وجزء غطسته في الشوكولاتة كلها. وهي كمان عشان احنا مطلعينها من الفريزر بتخلي الشوكولاتة تمسك عليها بسرعة جدا، مش بتاخد وقت خالص عشان الشوكولاتة تجمد، وبتبقى سهلة جدا. عملت اهو من على الوش ساعات، واعملوا بقى براحتكم والسلام عليكم.